في مي. لك كل يوم عملنا هون، لك بتعرق بتكسر ظهرنا على الارض. لك لا حرامات، لا ضرريح، اذا بدنا نجيب مخدم من بيت تبع بنقدر، لك اذا طلعنا من القسم يعني من القسم ما بتعرفوا انت. لك الله يوفقك يا رجال الاسد، لك هون كل الاطفال عم تموت من الجوع والقرف. لك شو بدنا نساوي يعني اه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني بس طالبين منكم الامان، لك الامان يا اخواني الامان. لك يا الله كل الدول العرب ما عم تحسوا فينا. ليش روسيا على اساس بدها تتعلم وعم تتعامل نظام صار يضربنا. لك كل لبنان ما معنا، لك غير الله معنا الحمد لله. الله يفرج يا رب، الله يفرج.